بسم الله الرحمن الرحيم. محدثكم طه علي الصباغ، قسم الإلكترونيك، كلية هندسة الإلكترونيات، جامعة نينوى. محاضرتنا اليوم راح تكون مخصصة لموضوع Sequential Logic Circuit. بالمحاضرات السابقة تكلمنا عن Combinational Circuit، واللي هي تجميع للبوابات، وهذه البوابات راح تحصل لنا على output معين بناء على قيم الانبوت. في دوائر السيكونشيال هذا الكلام لا ينطبق 100%، وإنما الأوتبوت راح يكون بناء على قيم الانبوت الداخلة إلى الدائرة الإلكترونية أو الدائرة المنطقية، إضافة إلى أنه آخر قراءة كانت موجودة في الكومبينيشنال سيركت راح يكون لها تأثير على القيمة الجديدة. يعني ببساطة، لو أنت متوقف في هذا المكان وجاك أمر تقدم إلى الأمام، راح تجي إلى هاي النقطة. في دوائر المنطقية الاعتيادية اللي درسناها بالمحاضرات السابقة، كل ما يجينا input، نفرض أنه جاك قيم على 3 input 1 0 1، كل ما يأتيك 1 0 1 راح يطلع لك output معين. إذا تكرر هذا الانبوت مرة أخرى 1 0 1، أيضا الاوتبوت راح يكون نفسه. في حين في دوائر السيكونشال لو جاك مثلا 1 0 1، مثلا 1 0 1، راح يطلع لك اوتبوت معين. في المرة القادمة لو جاك 1 0 1، ربما ما يطلع نفس الاوتبوت في الحالة السابقة. ليش؟ لأنه راح الواحد صفر واحد راح تكون هذه input إضافة إلى الانبوت السابق، اللي هو نتيجة حفظ المعلومة السابقة من خلال دائرة الميموري، وبناء على قيمة الميموري إضافة إلى الانبوت راح يطلع لنا اوتبوت جديد مبني على الانبوت الداخل إضافة إلى الحالة القديمة. وهذه بالضبط أمثلها أنه شخص متوقف في هذا المكان دائما دا يأتي نفس الأمر، تقدم إلى الأمام، راح يجي إلى هاي النقطة. تقدم إلى الأمام ما راح يرجع إلى نفس المكان، وإنما يطلع إلى موقع آخر، وتقدم إلى الأمام، وهكذا. فإذا السبب أنه الدائرة دا تحفظ المكان الحالي، ويأتي تقدم إلى الأمام، وأنت تعرف مكانك أنه وصلت إلى هاي النقطة، راح تتحرك إلى نقطة جديدة أخرى، وهكذا. ببساطة دوائر السيكونشيال هي نوعين. نوعية تسمى بالسنكرونس سيركت اللي هي متزامنة، والسينكرونس سيركت غير متزامنة. السينكرونس فقط أي قبل كلمة السينكرونس. السينكرونس اللي هي غير متزامنة. المتزامنة والغير متزامنة مع نبضات الساعة، اللي هي عبارة عن إشارة كلوك، إشارة منطقية 0 1 0 1. هاي الإشارة تسمى كلوك لأنه متماثلة في الويدث مالتها، فالتايم بيريود أو البيريود مالتها تكون ثابتة، ولهذا تسمى الكلوك، مشابهة لعمل الساعة. الساعة الخطوات مالها متشابهة في النقاط. فالسنكرونس متزامنة مع هذه الإشارة، والأسينكرونس غير متزامنة مع نبضات الساعة. نأتي إلى دائرة الميموري، لأن الكومبينيشنال هي نفس الدوائر السابقة اللي درسناها، هي عبارة عن تجمع من بوابات AND OR إلى آخره، ونحصل على دائرة تسمى كومبينيشنال من كومباين، جمع للبوابات المنطقية. فالكومبينيشنال معروفة، لكن الميموري هي اللي ما نعرف شنو هي. ببساطة أي مثلث أو أي رمز مثلث في الدوائر الإلكترونية يمثل دائرة أمبليفاير مكبر. فهذه الإشارة راح تأتي إلى الإنبوت، راح تطلع بنفس الفولتية في جهة الأوتبوت ومكبرة، إذا هذا خاصة كان مكبر للتيار. فإذا جاني input logic 1 يعني 5 فولت، أيضا راح يطلع 5 فولت في هذه الجهة، ولكن بتيار أكبر. هذه الإشارة اللي تطلع في الأوتبوت هي ما تطلع في نفس الوقت أو في نفس اللحظة اللي دخلت. ليش؟ لأنه هاي الدوائر التكبير هي عبارة عن دوائر سيمي كوندكتور. السيمي كوندكتور سرعة انتقال الإلكترونات في داخلها لا تماثل سرعة انتقال الإلكترونات في المواد الموصلة، لأن هاي أشباه موصلة.
فالأشباه الموصلة يكون زمن انتقال الإشارة أبطأ من الإشارة في الموصل. هذا التأخير في الزمن هو اللي راح يستفادون منه في إنشاء دائرة الميموري كما راح نلاحظ في هذا الرسم. طبعا انتقال الإشارة من الانبوت إلى الاوتبوت هناك في زمن معين، صح هو زمن قصير لكن هو زمن، حتى المهم انه ما يكون صفر. فهذا الزمن هو اللي يسموه التايم بيريود بروباجيشن او تايم بروباجيشن ديلي. تايم بروباجيشن ديلي اللي هو تي بي دي، هذا هو رمز التأخير اللي موجود في المكبر. راح نعمل هاي الدائرة. input يمر في دائرة مكبر مكونة من أشباه موصلات، والأوتبوت. الأوتبوت راح نربط له سلك موصل، يعني مادة موصلة وليكن نحاس مثلا. فالإشارة راح تنتقل من هاي النقطة إلى هاي النقطة بزمن تأخير. الأوتبوت اللي طلع راح يرجع في زمن تقريبا مقدار الزمن صفر لأنه مادة موصلة. فتصور كأنه مجموعة إلكترونات متوقفة في هذا المكان، وراح تمشي الإلكترونات ببطء إلى أن تصل إلى هاي النقطة. نفرض أنه هناك 3 إلكترونات. عبر أول إلكترون، مشى بالطريق ومشى اللي بعده، بعد ما وصل للنهاية رجع بسرعة عالية إلى هذا المكان، فلا زال بعد إلكترون سابق ينتظر دوره. فراح تشوف هي عبارة عن دائرة مغلقة لحركة الإلكترونات. فإذا كانت الانبوت مقداره صفر راح الاوتبوت ايضا يطلع صفر، لانه هذا مكبر وليس انفرتر، فيدخل صفر يطلع صفر بنفس الفولتية لكن بتيار اكبر. فدخل صفر طلع صفر رجع الصفر. الان لو انت رفعت هذا الصفر لغيته راح يبقى هذا الاوتبوت صفر. ليش؟ لانه ده تبقى الدائرة تدور في هذا الامر. إلا إذا أنت غيرت هذا الانبوت إلى 1، فبهذه الحالة راح يجي سيل من الواحدات في هذا المكان. الأصفار مع الزمن تختفي ويسيطر عليها البطارية اللي راح تغذي بعدد لا ينتهي من الواحدات، فراح تصير 1 كما في هذا المثال. دخلنا 1 يعبر لوجيك 1 ويرجع في زمن مقداره هاي التي الزمن وليس الفولتية، راح يرجع في زمن مقداره تقريبا صفر إلى الانبوت، وهكذا. وراح إذا مسحت أو قطعت السلك عن البطارية راح يبقى هذا الاوتبوت 1. فبقى الاوتبوت 1 وحافظت على اوتبوت رغم انه الانبوت اختفى. فصار عندك ميموري، صار وحدة ذاكرة انه اخر انبوت دخلته الى هذه الدائرة راح يبقى بالاوتبوت رغم انه اختفى. وهذه هي فكرة الدوائر الخزن. مثل ما نعمل بالحاسوب، نخلي برنامج معين، برنامج نعمل له داونلود الى الحاسبة، عملية الداونلود راح تنتهي ويبقى البرنامج محافظ في وحدة الذاكرة داخل الكمبيوتر. كلما يكون طريق الذهاب أطول من طريق الرجوع كل ما تكون الميموري تعمل بشكل أدق. فلو خليت 2 امبليفاير بالتوالي راح يكون أيضا عملية خزن. هنا استخدمنا الانفرتر، أسهل طريقة، لأنه نحن عندنا بالدوائر المنطقية أبسط دائرة اللي هي الانفرتر بها انبوت 1 واوتبوت 1. فأنا إذا دخلت صفر راح يطلع 1. أنا أريد أحافظ على الأوتبوت فأرجع أخلي انفرتر آخر حتى 0 1 يرجع يقلب مرة أخرى يصير 0 ويرجع من خلال السلك الشورت إلى الانبوت. وبهذه الحالة راح تكون الدائرة مغلقة والأوتبوت راح يبقى قيمته 0. في هذه الحالة زمن البروباجيشن ديلي من الانبوت إلى الأوتبوت راح يكون مقسم على الدائرتين المنطقية. فهذا نصف التايم بروباجيشن ديلي وهذا نصف التايم بروباجيشن ديلي. الآن راح نبدي بدوائر ذات استخدام تجاري أكبر،
اللي هو SR latch. SR latch هذا مصطلح لدائرة معينة، واللي هي عبارة عن بوابتي نور. الاوتبوت مال هذه الدائرة يجي يرتبط بهذا الانبوت، والاوتبوت لهذه الدائرة راح يجي يرتبط بهذه الانبوت. الاس راح يكون في هذا المكان اللي هو جاي من كلمة set، والار في هذا المكان اللي هو جاي من كلمة reset. عندي تو اوتبوت، هذا كيو وهذا هو كيو بار. لما راح نتكلم عن دوائر اللاتش بكل انواعها، اس ار لاتش، اس بار لاتش، الى الانواع الاخرى اللي راح نتكلم عنها، دائما نتكلم عن هذا الاوت اللي هو الكيو. دائما انا اتكلم عن الكيو، اما هذا فهو الظل مالته اللي هو الانفرتد اوتبوت. فانت ممكن انه دائما تقول انا عندي اوتبوت كيو راح يطلع الاوتبوت كذا، يعني الكيو طلعت واحد. لما تقول عندك الاوتبوت واحد معناته بدك تتكلم عن الكيو، لما تقول عندي اوتبوت صفر معناته بدك تتكلم عن الكيو. اما هذا فهو الانفرتد اوتبوت ونحن ما نتكلم عنه، لكنه موجود. كيف يعني موجود؟ المصمم لما صمم هذه الدائرة طلع عنده هذا الاوتبوت، فبدل ان يبقى في داخل الاي سي وما يطلعه الى الخارج، لا، طلع المسمار مالته الى الخارج. حتى ايش؟ حتى اذا احتجت الاوتبوت كيو موجود، اذا احتجت القيمة المعكوسة للكيو، بدل ان تروح تشتري انفرتر وتربطه، هو موجود، فممكن تاخذه من هذا المسمار. هذه هي دائرة الاس ار لاتش. وخلوا في بالكم هذا النوع الوحيد الاس ار لاتش، لما ترسم الدائرة السيت في جهة معاكسة للكيو، راح تشوف اللاتشات المستقبلية، الفليب فلوب المستقبلي، دائما السيت هو اللي مقابل للكيو، والار او المسح هو اللي مقابل للكيو بار. فقط هذا النوع، اول نوع اللي بدنا نتكلم عنه، اللي هو مبني باستخدام بوابات الاس مستخدم الذي يستخدم بوابات نور، بوابتين نور مربوطة بهذا الشكل، هو الوحيد الاس مخالف الى الكيو. الآن راح نجي نرسم جدول. هذا الجدول ب اس وار وكيو. طبعا الكيو بار اكيد تكون معكوس القيمة. الاس انت اعتبره ست، يعني اكتب، يعني ضع واحد في الاوتبوت. والار اعتبرها كلمة امسح، يعني لما نقول set، إذا إجا بما أنه الاسم مالته مثبت اس وليس اس بار، معناته بدنا نتكلم لما نقول اكتب معناته إجانا رقم واحد على الاس، ولما نقول امسح راح يجي واحد على الار. بالمناسبة هذا الجدول لا يمكن اعتباره truth table، وإنما يسمى state table. ليش؟ لأنه يعتمد كل سطر يعتمد على السطر اللي قبله الحالة السابقة. إذا جاني أمر اكتب معناته الاوتبوت راح يكتب لوجيك 1. اكتب معناته ضع واحد في الاوتبوت. لو اجاني هذا الامر، لا طلبنا من الدائرة ضع واحد ولا طلبنا من الدائرة امسح، فالقيمة السابقة راح تنزل كما هي. لأنه تصور أنه عندك شخص دائما يطلب، كل ما يتكلم هذا الشخص معناته اكتب، وإذا الشخص الآخر تكلم معناته امسح. إذا لا هذا الشخص تكلم ولا هذا الشخص تكلم معناته ما صار كل شيء، فيبقى الوضع على ما هو عليه. إذا تسمحوا لي راح أخلي الكيو بار. الكيو بار دائما هي الظل مال الكيو، فإذا صفر صفر. زين، لغاية الآن ما صار شيء. لو اجاني الأمر بهذا الشكل، هنا الأمر شنو؟ امسح. امسح يعني ضع صفر بالاوتبوت، فكان عندي لوجيك 1 راح يصير صفر. اذا الكيو بار شنو؟ واحد بالتالي. لو اجاني الان صفر صفر، لا حد طلب مني اكتب ولا حد طلب مني امسح، فاذا يبقى الوضع على ما هو عليه، يبقى الاوتبوت كيو
صفر ويبقى الكيو بار كمان. الحالة الوحيدة هذه راح أجر خط 1 1. اجاك أمرين متناقضين، اكتب وامسح. زين الدائرة ايش راح تتبع؟ هل تصدق بأمر اكتب أم تصدق بأمر امسح؟ فهذه الحالة هي non-defined، يعني حالة غير معرفة، وما مسموح في دائرة من هذا النوع أنه تنطيها 1 1 حتى لا تعطيك إجابة ما مقبولة. يعني ربما إذا انطيتها 1 1 راح يطلع لك 0 0 أو يطلع لك 1 1، ما نعرف. راح يطلع اوتبوت، بس هذا الاوتبوت غريب عجيب. ليش؟ لأنه أنت تكلمت مع الدائرة بكلام غير مفهوم، فهي راح تطلع لك إجابات غير مفهومة. فيمنع في دائرة مثل هذه تنطيها 1 1 في الانبوت، في التو انبوت، حتى لا تستلم منها إجابة غير معقولة. شنو الغير معقول؟ كيف يكون الاوتبوت كيو والكيو بار اثنينهم نفس القيمة، 0 0 أو 1 1؟ ولهذا حالة غير مفهومة لا يقبل بها لما نريد نعرف هاي الدائرة كيف تعمل. طبعا كل دائرة منطقية لازم قبل ما تنطيها انبوت او اوتبوت، تنطيها انبوت معين، لازم تكون قبلها انت منطيها باور سبلاي، يعني مغذيها بالبطارية. فالاي سي مالتها راح تربطها بالارضي من جهة، وجهة الفي سي سي راح تربط لها 5 فولت، وبعدين راح تنطي القيم اكتب وامسح الى اخره. بمجرد ما وضعت البطارية، القيم في الاوتبوت راح تتذبذب. يعني الاوتبوت ممكن يكون 0 1 0 1 0 1، يبدي يتذبذب الى ان يستقر على قيمة معينة. نفرض انه استقر على هذه القيمة. الان ايش موجود بالاوتبوت؟ 0. زين، فاذا الاوتبوت حاليا القيمة القديمة هي 0. الواحد ما لك علاقة به، نحن نتكلم عن الكيو. فالاوتبوت حاليا 0. زين، الآن أنا أريد أغير هذه القيمة إلى 1. كيف راح أغيرها إلى 1؟ لازم على السيت أضع 1 حتى يجي أمر اكتب، والريسيت لازم أسكته. كيف أسكته؟ أنطي 0، لأنه ما يصير أنطي 1 1 في التو انبوت. قلنا يمنع إعطاء على التو انبوت 1 1 في هذه الدائرة. فإذا عندي 0 والآن أريد أكتب، فإذا راح أخلي 1 في هذا المكان و0 في هذا المكان. شوفوا الدائرة شلون راح تشتغل وتغير القيمة. طبعا هاي العملية أنت تجيها 3 مرات. نبدي من الأسفل. 1، هذا الصفر جاي إلى هذا المكان، بوابة أور، أحد الأرجل 1، الأوتبوت 1، النور راح يطلع 0. فإذا هاي القيمة راح تتحول من 1 إلى 0. صحيح؟ زين، هذا الصفر راح يجي في هذا المكان. بوابة اور 2 انبوت 0 0، النور راح يطلع 1، فإذا هاي القيمة راح تتغير إلى 1. نعملها للمرة الثالثة. 1 من فوق اجا 1، مع هذا 1 1 1 1، النور يصير 0. الآن راح تستقر الدائرة مهما تدور، راح يبقى الاوتبوت 1 والظل مالته 0. وفعلا انت انطيت امر اكتب، طلع لك بالاوتبوت لوجيك 1. فهذه الدائرة اذا بدأت من الاعلى، بديت بالحساب، تعملها 3 مرات. بديت منه، تريد تحسب منه، اول شيء لازم تفرض قيمة معينة كيفك. افرض القيمة اللي تريدها على كيو، تفرضها 1 تفرضها 0، ما تفرق. افرض القيمة اللي تريدها وابدأ بالحساب. ضع القيم اللي تريدها وابدأ بالحساب. احسب الدائرة، البوابة المنطقية الأولى ايش راح تطلع، بعدين انزل للثانية وارجع مرة للثالث إلى الأعلى. إذا بديت من الأسفل احسب هذه، ارجع احسب هذه، ارجع احسب هذه. بعد الثالثة مهما تكرر الحسابات راح تستقر الدائرة. فإذا لما تريد تحسب حساب، أول شيء
راح تخلي قيم كيفما اتفق بالاوتبوت، ومن ثم تجي تحسب الانبوت اللي عندك مع الاوتبوت اللي طلع بالاوتبوت. دائما انا اذكر يعني في اجهزه الاتاري اللي كنا نستخدمها ايام زمان بالالعاب، اول ما تشغل الجهاز تشوف النقاط اللي موجوده على الشاشه عباره عن نمش، اللي هو نقط سوداء بيضاء سوداء بيضاء بشكل غير منتظم، بشكل راندملي. وبعد دقائق تشوف انه الشاشه مثلا تصير لونها ازرق او لونها اسود. هذا النمش اللي يصير على الشاشه هو شنو؟ هو لانه كل نقطه من نقاط الشاشه عباره عن اوتبوت لوحده الذاكره. فوحده الذاكره في اول لحظه اللي ياتيها الباور سبلاي، القيم كل قيمه تطلع بشكل مختلف عن الاخرى. ممكن نقطتين سود وبعدين نقطه بيضاء، نقطتين سود فالاوتبوت مال كيو مال اول وحده مع الدائره اللي يمها فنقطتين سود، لانه صدف صار الاوتبوت 0 اللي بعدها 1 وهكذا. بعد لحظات راح الجهاز يشتغل ويعمل ريسيت لكل الاوتبوت لوحدات الخزن، فتشوفها كلها تصير سوداء او كلها تصير زرقاء، ويبدي عمل الدائره او الجهاز اللي بدنا نتكلم عنه. فاذا اول ما تعطي باور سبلاي لوحدات الذاكره، اول لحظات تطلع قيم كيفما اتفق، ومن ثم تبدي عمل الدائره حسب الانبوت اللي راح ياتيها. فاذا هذا هو الاس ار لاتش. الان راح نتكلم عن دائره اخرى اسمها اس بار ار بار لاتش. اللاتش اللي هو يعني شلون نقول يصير دبق بايدك، وانت لما تكبس على ايدك وتريد تفتحها راح تصير عندك مقاومه، تلزق العلامه او الاشاره باليد، اللي هي تعبير عن الميموري او الذاكره. راح تكبس وتبقى الدائره تتذكر الى حين ما. فالاس ار لاتش هي دائره مشابهه الى هذه بس باستخدام بوابات منطقيه اخرى. دائما الكيو في الاعلى والكيو بار في الاسفل. قلنا الوحيدة من هذا النوع من الدوائر الاس يكون مخالف موقعه إلى الكيو. من الآن فصاعدا كل الاس إلى الأعلى، فهذا راح يكون اس بار وهذا هو ار بار. من الاسم معناته هذه الدائرة امتى تكون تنفذ عملية اكتب أي ضع لوجيك 1 في الأوتبوت؟ لما يكون قيمة الاس 0. وامتى تنفذ عمليه الامسح او ضع 0 في الاوتبوت؟ في الاوتبوت اللي هو الكيو، ما عليك من الكيو بار. امتى تضع 0 في الاوتبوت؟ لما يجيها امر اكتب. امتى يكون امر اكتب فعال؟ لما تكون قيمه الار بار قيمتها 0. فحتى نفهم عمل هذه الدائره ايضا راح نعمل هذا الجدول. اذا اجاني الامر بهذا الشكل، منو الفعال؟ الاس بار. الاس بار معناته اكتب، يعني ضع 1 في الاوتبوت. الكيو بار بالتاكيد راح يكون 0. اذا جاء 1 معناته لا اكتب فعال ولا الار بار فعال اللي هو الريسيت، اثنينهم بدون فعاليه، معناته يبقى الوضع على ما هو عليه فتبقى الكيو كما هي. الان لو اجاني امر ايش؟ امر امسح، لانه الار بار هي الفعاله 0. اذا جاني امر امسح راح يضع 0 في الاوتبوت. لو اجاني 1 يبقى الوضع كما هو، فالصفر. يعني اذا تلاحظون هذا الجدول ايش يفرق عن الجداول اللي كنا ندرسها سابقا؟ سابقا لما كنا نعمل تروث تيبل، لما يعطيك بالجدول 0 الاوتبوت قيمه معينه، اذا ال0 تكررت دائما نفس الاوتبوت. شوفوا هنا 0 الاوتبوت 1، هنا 0 الاوتبوت 0. ليش؟ لانه دائما ده ينظر الى الحاله اللي سابقه وعلى اساسها يطلع الاوتبوت الجديد. زين، هنا اي القيم اللي ممنوعه من انه تنطيها، او الدائره ما مسموح لك انه تعطيها حتى لا يصير عندك التباس؟ بالتاكيد 0 يمنع انه تنطي 0 على هذه الدائره حتى لا يصير لك مشاكل، وهذه الحاله هي non
defined اللي هي ما من المعقول انه تنطي اوامر متعاكسة الى دائرة وتريد منها جواب صحيح. انت الان تنطي اكتب وامسح في نفس الوقت، فالدائرة ما راح تعرف ايش تعمل، فربما يطلع لك الكيو والكيو بار اثنين من نفس القيم، قيم عجيبة غريبة لا يمكن ان تكون مقبولة، فانت اعطيتها معلومات خاطئة فهي ايضا تعطيك معلومات خاطئة، وعلى هالحالة هذه لا تعتبر الدائرة عاطلة عن العمل وتعطيك نتائج خاطئة، وإنما أنت اللي تغلط وتنطيها input ما صحيح، فهي تعطيك output غير صحيح اللي هو الكيو والكيو بار ممكن تكون نفس القيمة. هذه أيضا نفس الحالة بالضبط. كيف نحسب القيم أو كيف بدها تشتغل الدائرة؟ أول ما أعطيتها بطارية راح تخلي قيمة معينة، مثلا نفرض كان 1 في هذا المكان وهنا 0. هذه امتى ظهرت الارقام؟ بعد ما شغلنا البطارية اعطيناها غذيناها للدائرة، هذه القيم راح تبدي تتقلب الى ان تستقر على حالة معينة، ربما استقرت على 1. الان راح اعطي مثلا 0 في هذا المكان و1 في هذا المكان، اللي هو امر ايش الان؟ امر امسح. تمام؟ راح نبدي من فوق. قبل شوية بدينا من جوا بالحسابات، الآن راح نبدي من فوق. بوابة AND 1 ب0، أحد الأرجل 0 فالأوتبوت 0، الناند يطلع 1، فإذا الواحد راح يبقى كما هو 1. نحسب بدينا من فوق، الآن راح ننزل إلى الأسفل. 1 مع 0 أيضا بوابة AND 0، عبرة الانفرتر صارت 1. نرجع إلى الأعلى. 1 مع 1، 1 بوابة AND 1، الناند راح تصير. الآن مهما تكرر العملية راح تشوف إنه راح تستقر على هذه القيم. SR latch with control input. أولا إذا تلاحظون الاسم SR وليس S بار R بار، والسبب إنه الآن من خلال هاي الدائرة راح يصير انفرتر، فالS بار راح تقلب إلى S، فS R. شوفوا الاس مقابل للكيو، فقط في بوابات النور الاس الى الاسفل معاكسه للكيو. اس ار with control input اللي هي الكلوك بلس. ايش نقصد بالكنترول؟ شوفوا هذا الكلوك بلس، اذا هذا الكلوك بلس قيمته 0، احد بوابات اند 0، معناته الاوتبوت لبوابه اند مهما يكون الانبوت الاخر، الاوتبوت لبوابة اند 0، انفرتر راح يصير 1. هذا الصفر مربوط في هذا المكان ايضا صار 1. الان التو انبوت للدائرة 1 1، مثل ما لاحظنا في هذا الجدول. اذا كان 1 1 اجاك انبوت 1 1، يعني لا اكتب ولا امسح، فراح يبقى الوضع كما هو. فإذا في هذه الحالة إذا إجاك 1 1، القيم السابقة اللي موجودة راح تبقى كما هي. إمتى إذا أنا أسمح لهذا الإنبوت الإس والآر إنه يعبر؟ لازم أنطي في هذه الحالة 1. لما أعطي في هذه الحالة 1، الآن راح طبعا هذه القيم أول ما نعطي باور للدائرة أيضا راح تأخذ قيم كيفما اتفق. نفرض أنه كانت 0 ب1. الكلوك بلس اللي هو الحاجز، هذا الحاجز إذا فتحت هذا الحاجز، كيف تفتحه؟ إنه تضع 1 حتى تسمح لهاي الإشارات تعبر إلى الجهة الأخرى. فأنا إذا أعطيت في هذا المكان لوجيك 1 وفي هذا المكان 0، يعني الأمر شنو هو؟ أمر اكتب، صحيح؟ اكتب، والامسح ما تكلم شيء، كان ساكت، فالأمر اكتب. زين، نجي إلى هذه الدائرة 1 1 ببوابة AND 1، الناند راح يطلع 0 في هذه الحالة. زين، نجي إلى هذه الدائرة 1 مع 0، بوابة AND 0 عبر للإنفرتر، إيش يصير؟ 0 يطلع 1، فإذا صار الأمر بهذا الشكل. الغي هذه الدائرة. الآن هذه هي S بار R بار. الاس بار اجا 0 اللي هو اكتف، امر اكتب،
فإذا الأوتبوت هذا راح يتحول إلى لوجيك 1. إذا تحول هذا إلى لوجيك 1 معناته هذا راح يتحول إلى الصفر. فإذا أعطيت على الإس اكتب، طلع بالأوتبوت 1. على الآر ما أعطيت شيء، فراح تبقى الحالة كما هي. عملية المسح راح تبقى غير فعالة، والأمر الفعال هو اكتب. فإذا هذه هي وحدة سيطرة، ولهذا نقول كنترول انبوت. كيف راح أمثلها؟ بواسطة state table. عندي الكلوك بالس والاس والار والاوتبوت كيو وكيو بار. إذا كانت الكلوك بالس صفر، قيم الانبوت مهما تكن فهي دونت كير، مهما تكن راح يكون هنا عندي نو تشينج، راح يبقى الوضع على ما هو عليه. ايش معنى نو تشينج؟ يعني اذا كانت الكيو 1 راح تبقى 1، واذا كانت صفر تبقى صفر. اذا كان هذا الكلوك 1 يعني معناته انفتح الباب، فراح تبدي تنفذ الاوامر. اذا اجى الامر صفر صفر، لا اكتب ولا امسح، ايضا نو تشينج. هسه منو الفعال؟ امسح. فاذا الكيو راح يكون صفر، الظل 1. اذا اجى الامر 1 0، الامر اكتب، فالجاء الامر اكتب يعني ضع في الاوتبوت 1 والظل مالته 0. اذا البوابة مفتوحة واجت هذه الاوامر اكتب امسح، اوامر متناقضة فانديفاين، لا تعطيها للدائرة أوامر خاطئة وتريد منها إجابة صحيحة. فإذا هذه الحالة اللي هي الممنوعة. الباحثين استغلوا هذه الدائرة وعملوا دائرة بسيطة بتغيير بسيط فقط. الباحثين فكروا بهذه الدائرة وقالوا نحن انه نحتاج انه نخزن معلومة. فانا اذا اريد اخزن معلومة لوجيك 1 فراح انطي انبوت مقدار 1 واريد الدائرة تحتفظ به. بدل ان انطي قيمتين تو انبوت واستخدم مفتاحين اثنين، هذا صفر وهذا واحد، او هذا واحد وهذا صفر، راح انطي قيمة معينة والدائرة هي اللي تنفذ. فعملوا هذه الطريقة انه نفس هذه الدائرة بالضبط، بس ايش؟ اخذوا سلك من الاس، نزلوه الى الاسفل، دخلوه بدائرة انفرتر اللي هي هنا بهذه الحالة هي بوابة ناند، وعملوا شورت على التو انبوت وطلع انفرتر. السبب انه استخدموا الناند لانه في التصنيع لما يصنع بوابات ناند، التصنيع على مستوى الدائرة ككل كثير اسهل لو تصنع ناند بدل ما تصنع ناند يراد لها قالب معين والنور غير قالب وهكذا، فتكرار عملية البوابة يكون أسهل. فهنا استخدموا 5 بوابات ناند، 4 اللي هي مثل هاي الدائرة، وأضافوا هنا ناند أخرى وربطوها بهذا الشكل. فالآن شوفوا هنا لو أنطي لوجيك 1 على الدي، بالمناسبة هذه يسموها دي، وهذا السلك اللي هو اسمه دي. لو أنت أعطيت دي على مبدأ انه هنا اعطينا لوجيك 1 يعني فتحنا البوابات، فاذا هنا دي فالاس اجى عليها لوجيك 1 والار اجى عليها صفر اللي هي مشابهة الى هذه الحالة. شوف هذه البوابة مفتوحة لوجيك 1، الاس اجى عليها 1، الار اجى عليها صفر، فالاوتبوت ايش راح يصير؟ راح يصير 1. يعني تنطي 1 راح يطلع بالاوتبوت 1. إذا أعطيت صفر راح يصير هنا صفر، هنا لوجيك 1 راح يكون في الأوتبوت صفر. فإذا هذه هي دائرة الدي فليب فلوب. فاتني أنه أذكر لكم كيف شكل البلوك دايجرام لكل دائرة. هذه البلوك دايجرام مالتها راح يكون بهذا الشكل، مستطيل، في أوتبوت كيو، في أوتبوت آخر اسمه كيو بار، فيها input اسمه S، فيها input اسمه clock pulse، وفيها input اسمه R، وهكذا بالنسبة للS R والS bar وهكذا. أما هذه فهذه هي الدي فليب فلوب. أرجع أذكركم دائما إذا جاك في دائرة معينة قال لك صمم دائرة معينة باستخدام الدي فليب فلوب،
نفس هذا المستطيل تكتبه، أسماء هذه الأرجل راح ترسمها أو تكتبها من الداخل، ومن الخارج تكتب اسم المفتاح اللي راح تستعمله لإدارة هذه الدائرة. نفس الشيء لهذه الدائرة. إذا اجى السؤال قال اكتب أو صمم دائرة باستخدام ال SR with control input، هذول الانبوت راح تسميهم من الداخل، ومن الخارج تسميهم الاسم اللي موجود بالدائرة. يعني أبسط مثال على ذلك، في أجهزة الراديو هناك مقاومة متغيرة، هي مقاومة متغيرة، أما على جسم الراديو يكتب عليها فوليوم اللي هو الصوت. زين، ليش استخدم كلمة فوليوم ما كتب عليها مقاومة؟ لأنه اليوزر المستخدم هو دا يستخدم هاي المقاومة المتغيرة لزيادة الصوت أو تقليله، فهو يكتب اسم الأداة اللي راح تستخدمها لهذاك الغرض، فبما أنه راح يستخدمها للصوت فراح يكتب عليها فوليوم. فهنا نفس الشيء، من الداخل راح يكون دي وكلوك وكيو وكيو بار، من الخارج راح تكتب عليها اسم القطعة أو الشغلة اللي أنت تريد تصمم لها الدائرة. أيضا حتى نفهم عملها راح نعمل لها جدول بهذا الشكل. الآن حتى نفهم أو نمشي مع فكرة السيكونشال سيركت، انه الاوتبوت يعتمد على قيمة الانبوت، وايضا يستذكر قيمة الميموري او ما هي كانت قيمة الاوتبوت قبل ما اجى هذا الامر. فراح نكتب بهذا الشكل Q و D. الكيو هنا المقصود بها الكيو السابقة اللي هي قبل ما راح تنطي القيمة. يعني خلينا نفرض لما قلنا نعطي قيمة للباور وأخذت قيمة كيفما اتفق، فإذا هي القيمة السابقة قبل لحظة إعطاء الانبوت، وهنا راح يكون Q of T زائد 1. يعني إذا هذه كانت Q of T في زمن معين، فالكيو الجديدة راح تكون بناء على قيمة Q القديمة إضافة إلى الانبوت الجديد. فإذا كانت القيمة القديمة 0 وإجاني 0 على الانبوت، فخزن في الاوتبوت 0. الآن القيمة القديمة 0 وأعطاني 1 على الانبوت، فراح يطلع 1. ما راح يستذكر قيمة الميموري لأنه ايش تنطي قيمة راح يخزنها. مثل ما موجود بالكمبيوتر، عندك برنامج معين ونزلت برنامج آخر بغير اسم وبغير شغلة في نفس المكان، راح يبقى البرنامج الجديد والقديم يمسح. فإذا هذا الانبوت هو المسيطر على القيمة وماذا يستذكر قيمة الاوتبوت القديمة، ولهذا ممكن اختصاره بهذا الشكل: الدي فليب فلوب مع الاوتبوت اوف تي زائد 1، تعطي 0 يطلع 0، تعطي 1 يطلع 1. فإذا هذا هو الستيت تيبل الخاص بال دي فليب فلوب. هذه ممكن نسميها البريزنت ستيت، الحالة الحالية، وهذه هي النكست ستيت، الحالة الجديدة اللي راح تجينا بعد زمن معين. SR ماستر سليف فليب فلوب هي بالحقيقة عبارة عن دائرتي SR فليب فلوب، SR فليب فلوب مربوطين بهذا الشكل. الكلوك بلس اللي تأتي من البداية راح تدخل إلى أول دائرة وينخذ انفرتر وتعبر إلى ثاني دائرة. لما تكلمنا عن ال SR فليب فلوب with control input، إذا جاني على الكلوك بلس لوجيك 1 معناته فتحت الأبواب والدائرة راح تنفذ ما موجود من أمر في هذا المكان. زين، لو أنا أعطيت هنا أمر اكتب، كيف أمر اكتب؟ يعني 1 0، إيش راح تصير قيمة الواي؟ راح تصير قيمة واي 1، وقيمة الواي بار راح تصير 0، صحيح؟ زين، في هذه اللحظة أنا لما أعطيت 1 في هذا المكان راح يكون 0 في هذا المكان. هذا الصفر اجى على
الكلوك بلس الثانية. إذا كان الكلوك بلس في هذا المكان صفر، مهما تكون من قيم على الاس ار، هذه الدائرة ما راح تنفذ ولا تنطي اوتبوت جديد يختلف عن القيمة اللي أخذها كيفما اتفق في أول لحظة التشغيل، فإذا ما راح ينفذ. إمتى راح تنفذ هذه الدائرة عملها؟ إمتى ما هذا الباب يغلق بالنسبة لهذه الدائرة، يعني يتحول إلى الصفر. إذا تحول إلى الصفر، هذه القيم حتى لو تغيرت بعد هذا ما يتغير وراح يثبت على القيم اللي أظهرها في هذا المكان. فإذا هذا تحول إلى الصفر، هنا بعد هذه الدائرة أصبحت غير فعالة وراح تبقى القيم كما هي no change، فيبقى الأمر هنا اكتب، أمر امسح. لكن لما هذا تحول إلى الصفر، هنا هذا تحول إلى الواحد، ففتح الباب إلى هذه الدائرة، فهذه القيم راح تبدي هذه الدائرة تقوم تشتغل وتنفذ ويطلع الأوتبوت كما هو. فجاني أمر اكتب، راح يطلع أمر اكتب في هذا المكان. هذه بالضبط ليش سموها ماستر سليف؟ كأنه أنت دا تتعامل مع السيد، فتتكلم مع السيد، السيد يأخذ منك الكلام ويأمر العبد أنه ينفذ. لكن إمتى العبد ينفذ؟ بعد ما ينتهي الحديث مع السيد. يعني أنت كنت تتناقش مع السيد، بعد ما انتهى الحديث راح الماستر راح بعد ما يتعامل معك ويندار بوجهه على العبد يأمره أنه ينفذ. فإذا هذا الجزء هو الماستر وهذا الجزء هو السليف. فإذا إذا اندار الماستر باتجاه العبد وبدأ يتكلم معاه، أنت ما من حقك تغير الكلام مالتك. فإذا هذه هي الكنترول اللي يسمح الكلام مع السيد، ومن تتغير إلى قيمة الصفر ينتهي الكلام مع السيد ويبدأ التنفيذ ما بين السيد والعبد. شوف السيد ايش راح ينطي أمر للعبد، راح العبد ينفذ ويطلع الجواب. فإذا كان هذا واحد راح يطلع الأوتبوت واحد في هذا المكان. هذه هي دائرة الماستر سليف فليب فلوب. نفس العمل مال دائرة الاس ار فليب فلوب، لكن شو يفرق عنها؟ التنفيذ ده يصير على مرحلتين. أول مرحلة وبعد ما تنتهي تبدأ المرحلة الثانية. هذا النوع من الدوائر بوثوقية أعلى، إنه ما يصير هذا التذبذب. بعد ما تنتهي العملية، الآخر قيمة أنت تكلمت بها راح تعبر إلى الأوتبوت كما هي، ما يصير فيها اختلاف. فهنا صار زيادة في وثوقية في النتائج. هذه الدائرة فيها عيب لا زال موجود، اللي هو ما ممكن تنطي قيم متشابهة، أمر اكتب أمر امسح في هذا المكان. وحلوا هذه المشكلة بأنه هذه الدائرة طوروها، نفس هذه الدائرة راح تتكرر في هذا المكان، وراح تكون هذه هي عبارة عن جي كي فليب فلوب. ايش تفرق عن الماستر او الاس ار ماستر فليب فلوب؟ نفس الدائرة بالضبط، بس هنا وضعت بوابتين اند في البداية. الجي هو نفس الاس والكي هو نفس الار، يعني الجي اكتب والكي امسح. بوابة اند احد الارجل من الجي، الكي ينخذ من الاسفل من الكيوبار. بوابة الامسح، الكي احد الانبوت كي والانبوت الاخر جاي من الكيوبار. فبهذه الحالة الجدول مالتها راح يكون بهذا الشكل. إذا 0 فهو نفسه كيو تي، يعني معناته كيو القديمة. إذا جاني الأمر بهذا الشكل 0 معناته أمر امسح، فراح يكون 0. إذا جاني الأمر بهذا الشكل أمر اكتب. إذا جاني 1 في الاس ار كانت ما مقبول، هنا عالجوا هاي المسألة. 1 راح يكون
بيوتي بار. يعني شكو موجود في الحالة القديمة راح يصير المقلوب مالته. لو كان الحالة القديمة 1 وإجاني 1 راح يصير 0. إذا كانت الحالة القديمة بالأوتبوت إذا كانت 0 جاني 1 راح يصير 1 أكسل. طبعا الجي كي هي أشهر أنواع الفليب فلوب المستخدمة. هذه الفليب فلوب الجي كي إذا اشتريتها من السوق بإمكانك تعمل منها عدة أنواع من الفليب فلوب باستخدام الجي كي. تقدر تعمل دي فليب فلوب وتقدر تعمل توجل فليب فلوب اللي راح نتكلم عنها لاحقا.